وجوهنا ووجوهكم اكيد. شلون؟ اهلا وسهلا فاطمة. اهلا. الله يسلمك. مرحبا، اهلا وسهلا بالاعلاميه المتميزة والراقيه، الله يديم النجاح والتوفيق ان شاء الله. دول عيونك. دول قلبك، الله يوفقك فاطمة. انت من اهل الدورة؟ لا، انا مو من اهل الدورة، انا طالب يعني محافظات وجاي ادرس هنا بكلية. يا عيني، من يا محافظة؟ انا نجف. حياك الله، بيتك الثاني، الف هلا بيك. اهلا وسهلا بيك، الله يوفقك. شنو اكثر شيء تحب تسوي؟ والله اني هوايتي الشعر. صدق؟ احب الشعر. تكتب لو تسمع؟ اكتب واسمع. ها. أيوة. من تسمع؟ اسمع حسين البهادلي، اسمع سمير صبيح، يعني هواي احب الشعر يعني. زين، وانت شنو عندك تكتب؟ أنا كاتب قصيدة يعني على قصة هي. قصة؟ إذا تحبين اسمعيها. بس يلا احكي لنا القصة. يوما ما كنت يعني تواصل وحب ويا بنية، فالبنية من غير محافظة هي، فنحكي أنا وياها، قالت علي أهلي ما ينطوني، قلت لها ليش يابا؟ قالت أني سنية أنت شيعي. أنا من تكريت، أنت من النجف. النجف. زين. إحنا نحب صدام، أنتم بتحبون مقتدى. زين. فأنا ما حبيت أطول وياها الموضوع، فحاكيتها قبل رديت عليها بشعر.